العجب ما يعجبهم، غير كيشكيو غير كيبكيو. الصهد، البرد، الرعد، المرض، الوعد، تقاضى الجهد، يساليو من الظواهر الطبيعية يدوزوا البنادم، الجيران فيران، الاقارب عقارب، الصحاب مجرد كلاب، الحباب يزيدوك العذاب، يساليو من بنادم يدوزوا للسعايه. ما عندناش، ما فحالناش، ما خدمناش، اليوم ما صورنا والو، ما بلاد ما والو، ما درب ما والو، ما سكنه ما والو، ما حياة ما والو. الحقره، القهره، جالسين على الجمر، هذا الدبر ماشي الصبر ابدا. واش تسمع منهم؟ الحمد لله على كل حال. ناس ايمانهم ضعيف، اتكاليين، سلبيين، ما يتعاشروش، شبعانين سلبية. ملي كيفيقوا الصباح حتى كينعسوا وهما كيروجوا للحقد الاجتماعي، وهذا هو شغلهم الشاغل، مع العلم انهم ما كيبذلوا حتى مجهود. شغلهم الشاغل هو نشر الطاقة السلبية، هذيك هي خدمتهم بين الناس، بلا احساس ولا وعي، عايشين معانا، كتلقاهم في كل مكان وزمان، يدسون سمومهم بين البشر، مخلوقات غريبة سامة. بعدوا منهم، لان الطاقة السلبية كتعادي وكتمرض الناس اللي كيعاشروا امثال هؤلاء السلبيين المتأففين. حنا خاصنا اللي يزيد بنا القدام، ماشي اللي رجعنا اللور. ومزيدا من الوعي ولنرتقي جميعا. كاين والله الا هضره اخويا صدماتني، معقولة صح. ترى 1000 اقسم بالله. شوف من هنا فصاعدا ما كاين هاد الطاقة الايجابية اخويا عندك. والله الا شوف شتي راه الكارو حيدتو. والله الا والو فين ندوي دابا. راسك اليوم حيد الكارو، قولوا لي كتبوا لي كلشي. البارح دابا راه يومين، دابا يومين باش حيد الكارو، كتبوا لي كاملين اللي يعفوا عليه. ما بقيتش نقرب ليه نهائيا. الله ان شاء الله يكون خير. الطاقة الايجابية ما عندك اخويا، انا نقولها لك.